بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في قناة بريد جوفنا. أولا رمضان كريم، تخلي لكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو إن شاء الله. اليوم في هاد لابارتي غادي نشوفو لا بوليتيك دو بري. في لا بوليتيك دو بري غادي نشوفو شنو هو لو بري وكيفاش لونتربريز فيكس ولا كتفيكسي لو بري دو فونت ديالها، وغادي نشوفو لو بري بسيكولوجيك وكيفاش كيتحسب هاد لو بري بسيكولوجيك. نبداو على بركة الله، وغادي نشوفو اول حاجه اللي هي لا ديفينيسيون دو بري. الوغ قالك هنايا ان بري اي لا فالور دي برودوي qu'il faut payer pour l'acquérir. يعني شنو هو لو بري؟ لو بري هو هذيك القيمه ولا هذاك المقابل ديال الاستفاده ديالك نتايا ككونسوماتور من هذاك لو برودوي، اولا القيمه النقديه اللي خاص الكونسوماتور يدفعها او اللي يخلصها باش يشري هذاك لو برودوي. لونتربريز عندها لو شوا اونتر بزاف ديال لي ميثود باش تفيكسي لو بري دو فونت ديالها، غادي نشوفوهم وحده بوحده ان شاء الله. اول ميثود هي لابروش بازي سيغ لي كو. شنو كتقول لينا هاد لابروش؟ هاد لابروش هادي كتقول لينا l'entreprise détermine un prix en ajoutant une marge au coût de production et de commercialisation. يعني هاد لابروش هادي كتعتمد على لي كو، يعني كيف ما كتشوفوا معايا هنايا le prix de vente égale le coût de revient plus la marge de bénéfice. Le prix de vente égale le coût de revient plus la marge de bénéfice. يعني هاد لو كو دو روفيان شنو هو؟ هاد لو كو دو روفيان كيدخلو فيه لي كو دو برودكسيون اولا لي فري دو برودكسيون، وكيدخلو فيه لي فري دو كوميرسياليزاسيون اي دو ديستريبيسيون اتسيتيرا. يعني تكلفة، يعني باش تقام علينا هاد لو برودوي شحال باش تقام علينا. هاد لو كو دو روفيان كنزيدو عليه واحد لا مارج دو بينيفيس، يعني واحد الهامش ديال الربح، وكل انتربريز شحال كتبغي انها تربح في لي برودوي ديالها. الوغ دابا عرفنا كيفاش لونتربريز كتفيكسي لو بري دو فونت ديالها بالطريقه اللي كتعتمد على ليكو. غير عندي واحد الملاحظه في هاد لابروش هادي بالنسبه لو كود روفيان. كيف ما كنعرفوا حنايا عندنا بزاف ديال لي تيب دونتربريز، وكاينين لي زونتربريز اللي هما كوميرسيال اي لي زونتربريز اللي هما اندستريال. بالنسبه لي زونتربريز اندستريال اللي كيديروا لا برودكسيون فهما عندهم لو كود روفيان، يعني شحال باش تقام عليهم، يعني لو كود روفيان اللي كيدخل فيه لو كود دو برودكسيون، لو كود دو ستوكاج et le coût de commercialisation et de la distribution bien sûr. وبالنسبة لي زونتربريز كوميرسيال، لي زونتربريز كوميرسيال ما عندهمش لو كود روفيان، انما عندهم لو كود داشا، حيت هما شنو كيديروا ils achètent des produits pour les revendre، يعني كيشريو دي برودوي باش يعاودوا انهم يبيعوهم. بحال مثلا مرجان، اسيمه، يعني كيشريو لي برودوي باش يعاودوا يبيعوه صافي. هادو عندهم لو كو داشا. باش نحسبوا ليهم لو بري دو فونت ديالهم كنديروا لو بري دو فونت ايغال لو كو داشا بليس لا مارج دو بينيفيس. كنظن بلي هاد لابروش ولا هاد لا ميثود ديال لا فيكساسيون دي بري سي تري سامبل وما فيهاش اي تعقيدات. غادي ندوزو لابروش بازي سيغ لا كونكورونس. فهاد لابروش هادي غادي نشوفو ثلاثه ديال لي استراتيجي. غادي نشوفو لا استراتيجي دي كريماج، لا استراتيجي دو بينيتراسيون اي لا استراتيجي دالينيوم.
بالنسبة لا استراتيجي ديكريماج، فهنايا لونتربريز كتفيكسي ان بري élevé par rapport au prix des concurrents ياك. وهاد لا ميثود هادي لونتربريز كتقدر ديرها فاش كيكونوا عندها دي برودوي هوت غام ولا دي كاليتي ميور. فهنايا لونتربريز تقدر تعتمد على لا استراتيجي ديكريماج، يعني لونتربريز كتحاول انها تبين ليماج دو مارك ديالها وديك لا نوتوريتي ديالها. بالنسبه لا استراتيجي دو بينيتراسيون، لا استراتيجي دو بينيتراسيون لونتربريز كتفيكسي دي بري قل من لي بري دو كونكورون. الهدف من هذا الشيء انها ترفع لو فوليوم دي فونت et les quantités de vente وتاوغمونتي لو شيفر دافير ودير واحد البلاصه ديالها في السوق، يعني تكون عندها واحد لا بار دو مارشي. هاد لا ميثود هادي ولا هاد لا استراتيجي هادي كديرها لونتربريز فاش يلاه كتلونسي ان برودوي ولا كتكون يلاه باديه في لا كوميرسياليزاسيون. اخر استراتيجي غادي نشوفوها اللي هي لا استراتيجي دالينيوم. هنايا كيف ما كتشوفوا معايا لي بري سون بروش دو سو دي برينسيبال كونكورون، يعني لي بري كيكونوا قراب مع لي كونكورون ولا كيكونوا بحال بحال. لوبجيكتيف من هذا الشيء هو لونتربريز انها تبقى كومبيتيتيف سير لو مارشي، يعني تكون اكثر تنافسيه مع لي كونكورون ديالها. جو بونس غادي نكونوا متفاهمين في هاد لي 3 استراتيجي. كخلاصه لا استراتيجي دي كريماج لونتربريز كدير دي بري اللي هما طالعين على لي كونكورون ديالها. لا استراتيجي دو بينيتراسيون اللي هي العكس تماما ديال لا استراتيجي دي كريماج، فهنايا لونتربريز كدير دي بري اللي هما قل من لي كونكورون ديالها. ولا استراتيجي دالينيومون راه باينه غير من السميه ديالها، يعني كتكون الينيي مع لي كونكورون ديالها، لي بري كيكونوا قراب ولا كيكونوا بحال بحال. تفاهمين؟ دابا غادي نشوفو لو بري بسيكولوجيك وكيفاش كيتحسب. الوغ le prix psychologique détermine le prix de vente optimal d'un produit en fonction des réactions psychologiques d'un consommateur face au prix de vente d'un produit. Alors, le prix psychologique ou نقدروا نسميوه بلو prix d'acceptabilité اللي هو accepté par le consommateur، او لا هو لو بري اوبتيمال، يعني الثمن المثالي ولا هذاك الثمن المناسب اللي كيشوفو لو كونسوماتور. في لو بري بسيكولوجيك الثمن ما كتحدوش لونتربريز، انما لو كونسوماتور كيفيكس لو بري دو فونت. كيف ما قلت لكم لو بري داكسيبتابيليتي اللي عفوا لو كونسوماتور اكسبت هذاك لو بري دو فونت. دابا غادي ندوزو ونشوفو كيفاش كيتحسب هاد لو بري بسيكولوجيك بالتفصيل. كيف ما كتشوفوا هذا هو لو طابلو ديال لو بري بسيكولوجيك. فهنايا في هاد لاكاز الاولى عندنا لي نيفو دو بري. لي نيفو دو بري هاد لي بري هادو كيف ما كتشوفوا هما لي بري لي لونتربريز تقدر انها تفيكسيه كوم ان بري دو فونت لي برودوي داك لو برودوي اللي غادي تكوميرسياليزيه في لو مارشي. هنايا في لا دوزيام كاز كنحطو لي نومبر دو ريبونس اللي كيقولوا لينا باللي هاد لو بري هذا راه ترو إلفي. هنايا في هاد لا تروازيام كاز كنحسبو لو بورسونتاج ديال هاد لي ريبونس هادو اللي هما لي ريبونس دو نومبر ولا لو نومبر دو ريبونس اللي كيقولوا لينا باللي هاد لو بري راه ترو إلفي، يعني راه غالي إلي شير. هنايا كنديرو لي بورسونتاج كيمي لي كرواسون ديال هاد لي بورسونتاج هادو. وهنايا في هاد لاكاز لي ريبونس اللي كيقولوا لنا باللي هاد لو برودوي هذا
راه لا كاليتي ديالو إلي انسيفيزونت ولا راه د موفيز كاليتي. هنايا كنحطو لو بورسونتاج ديال هاد لي ريبونس هادو كيف ما درنا هنايا بيان سور. هنايا العكس ديال هنايا حطينا لي بورسونتاج كيمي لي كرواسون، هنايا غادي نحطو لي بورسونتاج كيمي لي ديكرواسون. الوغ نكملو الطريقه ديال الحساب ديال لو بري بسيكولوجيك. انتم نتمنى تكونوا فهمتوا حتى لهاد لابارتي ديال لو بري بسيكولوجيك. دابا غادي نكملو. الوغ هنايا كيف ما كتشوفوا في لي بورسونتاج كيمي لي كرواسون حطينا ليهم رقم واحد غير باش نبينو الحساب وصافي. هنايا حطينا رقم واحد، وبالنسبه لي بورسونتاج كيمي لي ديكرواسون عندهم رقم جوج. هنا غادي ندوزو لهاد لاكاز هادي. هاد لاكاز هادي شنو كتقول لينا؟ هاد لاكاز هادي كتقول لينا لو نومبر دو ريبونس اللي راه هاد لو بري هذا راه ما عجبناش، ولا كنسميوه لو بورسونتاج دو نون اشا، ولا لو بورسونتاج ديال لي كليون مي كونطون، يعني ما عجبهمش الحال حيت ما عجبهمش هذاك لو بري. حيت كاين اللي كيشوف باللي داك لو بري راه ترو إلفي، وكاين اللي كيشوف بلي هذاك لو برودوي لا كاليتي ديالو إلي انسيفيزونت. لا ديرنيير كاز هي لي ريزون داشا، ولا لو بورسونتاج داشا، ولا لو بورسونتاج فافورابل. يعني كيقول لينا ها هو لو بورسونتاج ديال الناس اللي غادي يشريو هاد لو برودوي بهاد لو بري هذا. كيفاش كنحسبوه؟ كنديرو 100 ناقص هاد لو بورسونتاج ديال لي ميكونطون. كيما كتشوفوا هنايا 100 ناقص واحد زائد جوج، يعني 100 ناقص هاد لو بورسونتاج هذا بليس هاد لو بورسونتاج هذا. كيف ما كنشوفوا هنايا عندنا لو توتال ديال لي ريبونس اللي هما 400. شنو كيعني هادشي؟ هادشي كيعني بلي لونتربريز سولات 400 واحد، كيف ما كتشوفوا 400 وهنايا 400. سولات 400 واحد، وكانوا لي ريبونس بحال هكا. بالنسبه لي ريبونس اللي قالوا لينا بلي هاد لو بري تاع 10 دراهم، قالوا لينا حتى واحد ما قال لينا بلي هاد لو بري راه سي شير، وحتى واحد ما قال لينا عفوا و150 واحد قال لينا بلي هاد لو برودوي بهاد لو بري هذا راه لا كاليتي ديالو إلي انسيفيزونت. وكنكملو بحال هكا وكنحسبوا لو بورسونتاج. لو بورسونتاج راه باين الحساب ديالو، كنديرو 0 مقسوم على 400 فوا 100 كيعطينا لو بورسونتاج، يعني كنديرو الجزء على الكل. الطريقه ديال الحساب ديال البورسونتاج راه سهله. كنحسبوا لي بورسونتاج كيما لي كرواسون، كنشدو 0 كنحطوه هنا، بليس 0 هي 0، بليس 2.5 هي 2.5، بليس 7.5 وهي غدا. بالنسبه لي بورسونتاج كيما لي ديكرواسون فكنبداو بلو بورسونتاج اللي هو لو ترو إلفي اللي هو 100 كنقصو منها هاد لو بورسونتاج هذا اللي هو 37.5 كيعطيونا 62.5، كنقصو منو 25 كتعطينا 37.5، والحساب غادي الى اخره. من بعد كنشدو هاد لاكاز هادي اللي هي لي بورسونتاج دو نون داشا، ولا لو بورسونتاج دي ميكونطون كيف ما شرحت لكم في الاول. كنديرو لو بورسونتاج كيمي لي كرواسون بليس لي بورسونتاج كيمي لي ديكرواسون، وكنحسبو هادو هما لي ريزولطا. وهنايا لو بورسونتاج فافورابل ولا لو بورسونتاج داشا، ولا يعني لو بورسونتاج ديال الناس شحال من واحد غادي يشري. كنديرو 100 ناقص لو بورسونتاج دي ميكونطون، 100 ناقص 100 هي 0، 100 ناقص 62.5 هي 37.5،
والحساب غادي الى اخره. اخيرا كنشوفو لو بري اللي عنده لو بورسونتاج فافورابل لو بلي ايلفي، هو اللي كان فيكسيوه كوم ان بري بسيكولوجيك. بحال هنايا في هذا ليكزومبل هذا لو بورسونتاج لو بلي ايلفي اللي عندنا هنايا هو 73.75. كنمشيو معاه وكنلقاو بلي لو بري بسيكولوجيك هو 14 درهم، الوغ لو بري بسيكولوجيك في هاد ليكزومبل هذا هو 14 درهم. نتمنى تكونوا فهمتوا لا بوليتيك دو بري، تكونوا عرفتوا شنو هو لو بري وكيفاش كنحدوا لو بري دو فونت بالطرق اللي قلت لكم، اللي هما لا ميثود بازي سيغ لي كو اي لا ميثود بازي سيغ لا كونكورونس. نتمنى تكونوا عرفتوا شنو هو لو بري بسيكولوجيك وكيفاش كنحسبوا لو بري بسيكولوجيك. بالنسبه لي عنده شي سؤال ولا ما فهمش شي بارتي في هاد لا فيديو هادي، يكتب ان كومونتير وان شاء الله ما غادي يكون غير الخير. تسناو الفيديو الجاي، غادي نشوفوا فيه ان شاء الله لا بوليتيك دو كومونيكاسيون. الى اللقاء ونتلاقاو في لوتر فيديو ان شاء الله.